بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنعمل حاجة بالداينامو ظريفة جدا. لو أنا عندي شتيت عايز أعمل دبليكيت ليها، وعايز أعمل كل الفيوهات اللي موجودة في الشتيت دي دبليكيت، وأحط كل الفيوهات الجديدة في الشتات الجديدة، تمام؟ أنا محتاج بس إن أنا أعمل إيه. أول حاجة أخلي فيه هنا سكادول للشتيت، تمام، عشان أعرف الشتات الموجودة. فهاجي هنا من فيو وأقول له أنا عايز سكادول شيت ليست، واقول له اقل حاجه عندي محتاجه شيت نيم وشيت نمبر. اوكي خلاص، هذا هو الشيت ليست اللي موجود. طيب هفتح الداينامو وابدا اكتب محتاج ان انا احط باكج اللي هي ديت بيم بي اي ام او ار بي اتش، تمام اهي. اقول له حملها لي. خلاص كده اتحملت. فهاجي هنا اقول له انا عايز الداله ديت اللي هي جيت شيت. بقول له هات لي الشيتات من قلب الاسكادول، تمام. طيب يبقى انا كده محتاج ايه؟ ان انا ادي له سكادول. فاكتب له الاسم الاسكادول، اقول له كود بلوك، اكتب له اسم الاسكادول، هحطه بين علامات تنصيص بالشكل دوت، وهقول له الشيت عندي ايه؟ شيت ليست. اهم حاجه الكابيتال يبقى كابيتال والسمول يبقى سمول، تمام. وهقول له اهو كده هو عارف انا الشيت اللي احنا هنشتغل عليه. طيب محتاج ايه تاني؟ محتاج حاجه اسمها دوبليكيتد. هيت دوبليكيت شيت. طيب هو كده محتاج مني ايه؟ محتاج الشيت. خلي دي مانوال دلوقتي اهو. هو كده محتاج مني الشيت. محتاج مني ايه تاني؟ بيسألني اشتغل ولا لا، نوع ايه؟ بولين. فهقول له هات لي بولين. طيب اشتغل ولا لا؟ اشتغل. ما انا عاملك ليه اهو دوبليكيت فيو، تمام. عايز كام واحدة دوبليكيت؟ بيقول لي بولين ولا بتاع. ماشي، اعمل دوبليكيت للفيو كمان، تمام. طيب اللي بعديه بيسألني على ايه؟ بيقول لي انت عايز تكرره كام مرة؟ لا هو بيسألني صفر يبقى دوبليكيت، الواحد يبقى ويز ديتيلينج، اتنين از ديبندنت، تمام. فانت شوف انت محتاج ايه. هقول له هنا مثلا نمبر او كود. كود بلوك اهوت، واقول له ده اتنين، تمام، او واحد او صفر زي ما انت شايف الاختيارات العاديه. صفر دوبليكيت، واحد ويز ديتيلينج، اتنين از ديبندنت. بعد كده بيقول لي عايز تكتب كلمه قبل او كلمه بعد زي ما انت عايز، تمام. فاقول له ماشي اكتب لي كلمه مثلا ان ده نيو على سبيل المثال، تمام. بعد كده هقول له رن. هيبدأ يعمل دوبليكيت لكل الشيتات وكل الفيوهات. في الآخر نيجي نبص نلاقي هي فعلا الشيتات اتكررت واتضاف عليها الاسم الجديد، وهيت موجودة برضو، تمام، وجواها الفيوهات الجديدة.